واهلا الحاج. اهلا. ونهار سعيد هذا. كي داير؟ كي داير الحاج؟ بخير. توحشتك. لاباس عليك. جيتي للخارج اخويا، نسيتينا الحاج. واش غدير؟ كي داير؟ واخا نمشيو للخارج ما كاينش بحال المغرب. الله يا ودي، رحنا خوت، راك عزيز الحاج. الحمد لله. كي داير الوليدات؟ الله يبارك فيك. ما ترديتيهم معاك تما؟ والدري جمال ديتو من هنا صغير. كان عا صغير جمال. وجمال تبارك الله فينا هو جمال داك. تبارك الله فينا هو. ياك ديتو صغير. كان عا صغير. جمال. فينا هو. وفينا هو جمال تبارك. فينا هو الحاج. طلع لي جمال فينا هو دابا. فينا هو. وفينا هو جمال. فينا هو. وفينا. فينا هو. وشكون اللي شافه؟ ما عرفت فينا هو. زاد شي بلاد اخرى وقال الحاج. وفؤاد اللي تبارك الله طلع. فؤاد ولدك؟ اقرا وطلع. مزيان، فين طلع؟ واحد الدار بغى يخون طاح تهرس من الركبة. مزيان مزيان. الله يزين ياهم. ويوسف؟ يوسف هذاك هنا في المغرب، هذاك من مراكش تخرج تا هو. تخرج؟ اش تخرج؟ طبيب. طبيب ديالاش؟ اختصاصي ديال العينين. مزيان، كيحيد الجلاله؟ لا كيفقسهم. الله يرضي عليه. مزيان الحاج. كيدير بخير. كي داير انت؟ الله يزين ياهم. قال لي بنيتي شي دار هنا في الولفه. الحمد لله بخير. مزيان. الوليدات كلشي لاباس. كيجيبنا العيد الكبير، كنبغيو نعيدوا مع الوالدين هنا. الطبيعة ديما هي الطبيعة، العيد الكبير ديما المغرب الحاج. اييه. والغلم تبارك الله موجودة، كاين المليح. الحواله موجودين تبارك الله. شريت البارح انا واحد الحولي. شحال؟ 6000 درهم. ولكن اش غنقول لك الحاج، شتي الفيل غلط من الفيل. اجي الحاج. إيه. عمرك تسطيتي؟ لا. نقول لك انا المليح المليح الحاج. 6000 درهم بزاف اصاحبي. 120000. رخيص. ويلي وني راه الفن الحاج. مدرت شريتي. 6000 درهم؟ اصاحبي كطير في هادشي تاع الكذوب. كاين العلف العلف وكاين الثمن. شريت انا. شريتي. جوج حواله. وتالين؟ 1,700,000 فرنك. تبارك الله. الغلم ديال برا هذه وقيلا. لا ديال الشينوا هذه، ما عندهاش الراس. ما عندهاش ديالها. مزيانه ودي الحاج. ياك بخير. هذيك ما غالياش حتى اللي ب 600000 فرنك. وغنقص عاد تا وصافي.